علاش هضرت الواقع تضركم؟ ياك ما بغيتيني نافقو؟ واش انت اللي تتجاوب عليه باينة تترعد منه، انت حسراف ديالو، هذاك الشيء علاش ما نجاوبكش. وشوف هي اللقب ديالك القط، التصب الله يعطيك الغصب. واش نتوما كاع اللي تتهضروا كان زامتكم في وسط الحبس، مسكت لكم الكلام. تسنى بابا ما بقى ليه والو، خرج وتسحرف ليه. حنا راه ما عندنا ما تسحرف، واللي كاينه تنقولوها. طلب في وسط الحبس وتيتي ديال عباد الله تطمع في ولاد بالنكس، تيتي اليوم ديالهم حكار. مالك اش بغيت تقول؟ كاع هادشي اللي قلت هي الواقع. ظالم هذاك هو فرعون تاع الحبس عندكم نتوما. وما حنا كون كان هنا كون كلا العصا وتكمش مع راسو، ماشي يضرب الحمو، يضرب الهضرة في راسكم. وسيروا عريو على دراعكم، لا انت ولا اللمينه، سيروا ما راه كتافكم تعزوا بها ما عرفتاش. سيروا حشموا ومرقوا واحد شوية وسيروا خدموا. انتم ولفتوا البارده، ولفتوا تطلاب. وكاين اللي تيدير فيديو في الصباح فيديو في العشية، بركة عليكم من تطلاب، راه حشمتوا بريوسكم ماشي بينا حنا. اسكتوا على البلانطوات تاع الخنفوري كلكم، اللمينه وانت اللي تتهضري وكاع دوك السحرافه. والمخير فيكم كان تيغسل ليه الطباصل، وانت اللي تتهضر تتقول هذاك اللي ضربني فازيلال نعلق الله اليوم الدين. ونحلف لك انا بالقران والله هاد الهضرة اللي قلتي ما كاين منها والو. اي تلق هاد السرح، الا نحلف لك انا في وسط القران الا ضربت انا في ازيلال راه وجهي وجهك. وحق سيدنا محمد الا انت كذاب، وحق اليمين الله بغيت انا ربي ما يصبحنيش من هنا لغدا بالله انت كذاب. وهي تتجبد من فمك وتتقول، ما تتقولش الفري، تتقول انا ضربت في ازيلال على تبيعت. مرق واحد شوية وكنت مرق، حشم على اعراضك. سير شوف الا قال لك شي هضره، شي واحد شي هضره خاوية، خصك تجيب الفري. الا بغيت تقول للجمهور قول الفري، لا باقيش تكذب وانت مش وباقي تتهضر معايا انا. صب الله يعطيك الخصب. والله انتم ما كرهتوش تسلتو سراولكم وتعريوهم هنا في اليوتيوب باش تقبضوا الفلوس. لا انت ولا اللمينه ولا كلكم انتم دوك اللي تي يطبلوا على قبل امينه. الحمد لله حنا راه خدامين ما تنساليوش وتنديروا هي فيديو مرة في شحال تنتحشوا اليوتيوب، ما دايرونش الطلب وشادينها قرجه عباده. داكشي هواية وفوق الشبعه مرة في شحال، وانتم كثرتوا بحال الجراد. تنعرف انا اللي تتقولوا انتم تائب ما باقيش يوصل للحبس، وهادي غادي ندوزوها وغادي تشوف المرة الجاية. هاني غادي نفكركم وعقلوها الخوت، غادي نفكركم على هاد الطلاب وعلى هاد الحكار، على هاد المجرم اللي تيتعدى على ولاد عباد الله. وراه انا وياك الزمن طويل وباقي فيكم المرض الحبس. شوف انا هضرت على واحد ناضوا هذوك السحرفه ديالو، شي تيهضر شي تيطبل. انا راه ما تنتمي لشي واحد، انا تنقول الواقع من الاخر. حاقر على السيد، اما تقولش لنا تالفوا داكشي اللي بغيتو نتوما. حنا راه تنقولوا لكم داكشي اللي عاودوا لنا الدراري، داكشي اللي كاين. حقر على مول طاكسي بيها ولا كاع لا تبيها ولا سطح راسك مع الحيط، راه انا عندي زايد ناقص. وتتخرج هذيك لالاك وقولوها ليها، قول لها هضرات فيك مول الطاجين، يلا هربوا لك. والله العظيم الا هادوك الناس اللي كانوا تيصيفطوا لكم الفلوس ويعرفوكم على الحقيقة ديالكم، الا باقي صيفطوا لكم شي ريال، حيت نتوما تتخرجوا وتتبينوا ديك الظرافات قدام الكاميرا، وانتوما من ورا الكاميرا ها اللي تيمشي تيكريسي، ها اللي تيمشي يديروا شي مناتف يغرق فيهم الشيطان وتتعداو على اللوليات. انا تنهضر على هاد اللمينه والامثال بحالو. وانت اللي تتهضر على الحلايقيه وتتقول الحلايقيه ومالين القروضه، شي داكشي اللي تيصوروا الحلايقيه ومالين القروضه، داكشي اللي تضرب انت في الشهر كلك خدام تيصوروه هما في نهار واحد. وتحية للحلايقيه وتحية لمالين القروضه. والشي داك اللي تحقروا في الدراري اللي تيعزوا القروضه في جامع الفنا، وحق الله لا تيصور 1000 درهم حتى 30,000 ريال، داك العيان فيهم. انت اللي تتهضر على مالين القروضه، مالين القروضه ما توصل ليهم حتى تضفر. اخوتك ها هما فين هربانين، اخوتك ها هما، صب اختك هايا شتيها. شوف انا اللي بغى يبقى فيه الحال على كلمة الحق ويسطح راسو مع الحيط، ما عنديش المشكل. راه الناس عاودونا عليه في وسط الحبس اش كان تيدير، تيقلع البنادم التليفون ديالو، تيدي البنادم اي حاجة. وشوف واحد والديه تيتقاتلوا باش يجيبوا ليه الكارو والعيطه ديالو، وتجي انت تقلع عليه، اش تتسمى هادي؟ الحقره. راه الحقره ما تيبيها لا الله لا لعبت. وراه شتي افخر يامك بات تخر لك بالحقره وعقل فيها اللمينه، لا انت ولا الامثال ديالك. يلاه تلاح بالك، هرب بالك، انت راه تتبينا بلا فيك شي حاجة. بلا ما نكمل لك الهضرة في راسك، وليتو دايرين بحال العيالات. وتندخل لهاد اليوتيوب تنتفكر راسي بحال جالس في الحمام العيالات، شي تيندب، ماشي تيندب من هنا، شي تيندب من هنا. شاولي تيكون باقي انا بيت المشاهدة، كون لقيتيني انا تندير قصة في الصباح وقصة في العشية، وداكشي تلحبس انا راه غسلت عليه يدي انا شحال هادي. وصل الله يجيب لك معامن، وما انا راه ما نصلح لك، ومازال هادشي راه تنهضر معاك زوين. الا جيتي لتخسر الهضرة راه غادي الله محال واش يجيك الناس، راه فمي صرب واني تنحترم الرجال. يكون مرا بحال اختك، قال عمي مورو، قال لك تا الرجال ولاو تيغيروا، اللي شاف شي يقول الله يستر. راه تسكت ما تسكت غادي نجبد لك في الحلقة الجاية الماضي ديالك، والله تنضرك. انا راه ماشي هي تلقها تسرح اللي جات في فمي تنقولها، انا نقول لك الواقع، وما انت راه ما تقولش الواقع. وسيروا طلبات اليوتيوب، حنا راه تنحشموا بلاصتكم، وما انا بزاف عليكم خدام على راسي، الحمد لله بخير وعلى خير. يلا اطفي.